مستمرون معكم الإخوة والأصدقاء وبرنامج صباح الخير يا عرب أسرة الاثنين. وضمن آخر فعاليات شهر الابتكار بدولة الإمارات العربية كان لنا هذا الوقفة مع مسابقة خارج الصندوق. نبارك لصاحبي الجوائز الذين تقدموا وحصدوا جائزة خارج الصندوق، وكان لنا هذا التقرير حول مسابقة خارج الصندوق. تحية طيبة لكم أيها المستمعون الكرام. معكم التربوية إيمان خلف أحمد الجبوري من العراق، مشرفة اللغة الإنجليزية في المديرية العامة لتربية الأنبار، قسم تربية الفلوجة، ناشطة تربوية في مجال عملي ومدربة تنمية بشرية. قناتي التربوية على اليوتيوب تتضمن دروس وبرامج تفاعلية تخدم التعليم التفاعلي والإلكتروني والتعليم عن بعد لمنهج اللغة الإنجليزية. تحمست للمشاركة في مسابقة خارج الصندوق الموسم الرابع التي تهدف إلى التميز في مجال الابتكار والإبداع، وتشرفت بالفوز بالمركز الأول الاستثنائي على المستوى العربي عن فئة أصحاب الأعمال فئة ابتكار ضمن 25 فائز. وشاركت بمبادرتين، الأولى Clean Hands Save Lives، وهو فيديو توعوي كرتوني صممته بصورة تفاعلية جاذبة سلسة تحاكي أطفالنا الأحباء حول الوقاية من خطر كوفيد-19، وركزت على نظافة اليدين وغسلها جيدا وباستمرار. والمبادرة الثانية هو فيديو تعليمي Geography My Country، يهدف إلى تعليم تلاميذ الصف الرابع حول جغرافية وطنهم العراق وتنوعها. وصممته أيضا هذا الفيديو بصورة تفاعلية جاذبة لتسهيل تعلم اللغة الإنجليزية من منهج English for Iraq لتلاميذ هذه المرحلة. وفي الختام أشكر دولة الإمارات المتحدة وراعيها سمو الأمير محمد بن راشد آل مكتوم حفظه الله، راعي روح الابتكار والإبداع ليس فقط في الإمارات بل في أرجاء الوطن العربي. كما أشكر سمو الشيخة الدكتورة شمة بنت محمد آل نهيان لرعايتها هذه المبادرة مسابقة خارج الصندوق الموسم الرابع. والشكر موصول للأستاذ أيمن النقيب المشرف العام على هذه المسابقة لإجابته عن جميع الاستفسارات وتذليله كافة الصعوبات التي نواجهها في الاشتراك في هذه المسابقة. امتناني وتقديري للجميع. إيمان الجبوري. اسمي مريم عبد الله يوسف الحمادي. حابة أشكر مسابقة خارج الصندوق لأنهم أتاحوا لنا الفرصة أن نشارك في هالمسابقة الجميلة والرائعة، منها أن حفزتنا في هالمسابقة وطورت وايد أشياء من نفسي وخلتني أستغل وقت الفراغ من أن أبدع وأبذل جهد بعد وخلي الناس كلهم يعرفوني. شكرا لكم اخترتوني المركز الأول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا المعلمة هبة الله إبراهيم. أنا معلمة تبحث عن الابتكار في العمل وتوصيل المعلومة بطريقة بسيطة، ودائما تشجع دولة الإمارات العربية المتحدة الابتكار في العمل والإبداع. فأحببت المشاركة في مسابقة خارج الصندوق. لفت انتباهي عنوان هذه المسابقة لأن هذا ما أبحث عنه. أبحث دائما أن تكون الأفكار خارجة عن الصندوق. أشكر جميع القائمين على هذا العمل البناء والمثمر، ودائما سأنتظر المواسم القادمة ليكون لي فيها بصمة ويكفيني شرف الاشتراك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم وفاء محمد خميس من جمهورية مصر العربية، وأقيم بدولة الإمارات العربية المتحدة. في إطار اهتمام دولة الإمارات بشهر الابتكار، تم الإعلان عن مسابقة خارج الصندوق للموسم الرابع، وكنت أحد المشاركين في هذه المسابقة،
وتتمثل في عمل جهاز للتدوير المنزلي قائم فكرته على جهاز مصغر لتدوير الأشياء المنزلية القابلة للتدوير كالزجاج والورق والبلاستيك، ويكون هذا الجهاز متاح ومتوفر في كل منزل وفي الأماكن العامة لتتم عملية التدوير بصورة سريعة ومبسطة لتوفير الجهد والوقت. وقد حصلت على شهادة مشاركة بتقديم هذه الفكرة، وأيضا فزت من بين 25 فائزا من فئة أصحاب الأعمال الكبار. وسوف يتم عمل حفل تكريم افتراضي لجميع الفائزين بالمسابقة. ومن هنا أحب أن أتوجه بخالص الشكر والتقدير للأستاذ أيمن النقيب على فكرة المسابقة الرائعة التي أخرجت لنا أفكارا رائعة ومتميزة في الابتكار. كما أتوجه بالشكر لدولة الإمارات العربية المتحدة على تبني هذه المسابقة، وأتمنى لها الازدهار الدائم في جميع المجالات. Krishna